السلام عليكم بنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتي، قناه ساره ام عز الدين. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه جديده بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الكحه او السعال الحاد. بزاف ديال الناس كيعانيو من الكحه، بالخصوص هاد الايام اللي كيف ما كتعرفوا الجو فيها متقلب وكاين البرد بزاف، والناس كيضربهم البرد وكتجيهم ديك الكحه صعيبه بزاف. داكشي باش قلت نشارك معكم هاد الوصفه اللي كنديروها حنا في العائله ديالنا من شحال هادي. انا كنعقل راسي ملي كنت صغيره وماما كديرها لينا وكتعطينا نتيجه زوينه. من اول استعمال ولا تاني استعمال الحمد لله الكحه كتمشي. تقدروا تستغربوا شويه من هذا المكون اللي غادي نستعمل في هذه الوصفه، ولكن ثقوا بيا البنات، راه وصفه زوينه بزاف وعندها نتيجه مضمونه 100%. المهم بلا ما نطول عليكم البنات، ندوز نعطيكم مكونات ديال هاد الوصفه اللي هما مكونات ساهلين، فيها غير جوج مكونات فقط. وبهاد جوج مكونات ان شاء الله غادي تهناو من الكحه نهائيا. المهم نبداو على بركه الله. دابا غندوز باش نوريكم هاد المكون اللي قلت لكم غادي يجيكم غريب، ولكن هو الصراحه زوين بزاف، كيعالج الكحه بشكل نهائي. عندنا هنا كاس ديال الحليب فايض، قياس كاس ديال العنبه، والمكون الاساسي ديال هذه الوصفه اللي هو الحمص مطحون. الحمص العادي البنات اللي كنديرو في الحريره، غادي نشدو وغادي نطحنوه مزيان تيولي على شكل بودر. غناخدو معلقه ديال الحمص ولا معلقه ونص. المهم انا خديت معلقه ديال الحمص كبيره، درتها في داك الحليب اللي قلت لكم خصو يكون فايض. نحركو مزيان حتى ما يبقاوش عندنا دوك الكويرات اللي كيتكونوا من الحمص. نحركو مزيان حتى كينسجم لينا الحليب مع الحمص، وغنزيدو واحد نص معلقه. حركتهم مزيان حتى نسجموا مع بعضياتهم مزيان. وهذه هي الوصفه البنات، كيف ما كتشوفوا ساهله بزاف، فيها غير كاس ديال الحليب ومعلقه ونص ديال الحمص مطحون. وبالنسبه لطريقه الاستعمال، غادي ناخذ هذا الكاس هذا وغادي نشربوه، نحركو مزيان الحمص باش ما يبقاش هابط لنا لتحت، وغادي نشربوه في مره واحده قبل ما ننعسو بالليل. تيقوني يا البنات، من اول استعمال ان شاء الله غادي تحسوا بالفرق. انا شخصيا من اول استعمال مني كنت استعمله المره الاولى الحمد لله الكحه كتمشي ليا ما كتبقاش تماما. كنتمنى اللي كيعاني من هذا المشكل ديال الكحه يجرب هذه الوصفه ديالي، غادي تهنيه ان شاء الله من الكحه نهائيا. وبارطاجيوها مع كاع الناس اللي كتعرفوا عندهم هذا المشكل ديال الكحه باش يستافدوا تماما من هذه الوصفه ان شاء الله. الله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع المسلمين. وهكا البنات كنكون وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. كنتمنى البنات نكون كنفيدكم بهاد الوصفات ديالي،
واللي عجبتها شي وصفة ولا جربت شي وصفة وجابت معها نتيجة تخلي لي كومونتير. اللي اول مرة غادي تشوف القناة ديالي دير ابوني وتفعل الجرس باش يوصلها اي جديد. بسلام عليكم.